انا اقول شكون قصده. المرأة عندنا سلطانة طول ما هي محترمة جوزها واهل جوزها، وجوزها اول شيء. واذا المرأة عندكم غلطت شو بتعملوا؟ عندنا مثل عندكم، اللي يغلط يدفع الثمن. اعتبرني غلطت. لا انت ما غلطتي، انا غلطت وانا عم بدفع الثمن. ما عم بفهم شو قصدك. ما قصديش. لا هلا بدك تقلي شو قصدك. بدر بدر بدر، جولييت، بدر.